تلعب كرة القدم هنا في كيا كامب، هنا في كيا نو. أي جديد وأي قديم، كاسياس وخبرات نيمار الغدار البرازيلي. نيمار يرصد في كرة وميسي قد يركض الكرة، يمشي ليونيل. يضربون أول كرة من ليونيل ميسي. grande ميسي بال passe بالملي الأرجنتيني، يحط الكرة على راس لويس سواريز والكرة بالهدف الأول. golazo del FC برشلونة. ماتيو اللي يخطف الكرة، ماتيو يخطف الكرة، مش مصدق. اقرصوني خلينا نصدق، اقرصوني خلينا نصدق. يمشي ميسي يتغافلوا على الدفاع وضربة راس من اغلى المدافعين. 1-0 والريال متعودة دايما بهذه الكرات، لأنه 33% من أهداف الريال اللي قبلها في الليغا هذا ال saison كانت بكرات الراسية. أكثر فريق قبل وكلا أهداف بالهاد. مش ممكن راموس متأخر 2 متر، مش ممكن بيبي مشى مع لويس واير ميسي. ميسي شوف الكرة، شوف الكرة على راسه، كافيار مقشر، كروفات مقشرة، كافيار في الطيب والقل. وكول كول يا ماتيو كول. كرة من جوردي ألبا، هدف يضيع، هدف سيسجل، golazo كريستيانو رونالدو. هدف يضيع من هنا، اللي ضيع يقبل، اللي ضيع يقبل. فعلها فيهم رونالدو، عملها رونالدو، سجل الدون البرتغالي، يسجل هدفه ال15 في الكلاسيكو. من جنون الكرة، كرة الجنون، كرة الفنون، جنون جوردي ألبا في هدف يضيع وفي كرة فنون يلعبها مدريد. un dos tres golazo del merengue. هدف التعادل بنزيما يا معلم، بنزيما يا كبير، بنزيما يا معلم. رونالدو في مثل هذه الوضعيات ما يضيعش. شوف شو عمل بنزيما. قلت لكم الفرنسي الجزائري يلقى نفسه في الكلاسيكو، يلقى نفسه في الدربيات. مودريتش يصنع كرة، مودريتش يلعب كرة، حط له كرة، هدف مسجل، هدف مدون، كلاسيكو يشتعل الريال. قلت لكم من دقائق ميسي وتمشي كرة خطيرة، هي لويس، هي لويس، والهدف الثاني، الهدف الثاني من لويسيتو سواريز، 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 golazo للبرشلونة. ال dream team يلعب احلى كرة، اللي ضيع يقبل. جاتك الاولى يا بابا، جاتك الثاني يا خال، جاتك الثالثة يا العم، جاتك الرابعة، دخلنا في الاولاد، في الخامسة مشينا للاحفاد، في السادسة فما عقاب، فما كرة كاش، فما كرة تعاقب، اللي ضيع يقبل. الكرة ال lob ممتازة جدا، ال cross الطويل بالملي، كرة بالسانتي. شوف الكرة، اعطيني اللي اعطاه passe، كرة الفيش، داني يا داني يا داني، داني يا اغلى يا احلى داني، ولكن ال contrôle نتاع الاوروغواياني، جار الى جار، والجار وصى عليه الرسول. نعم نعم نعم، برازيلي الاوروغواياني، ال celeste ال verde oro وال blaugrana يضرب بالثاني. اثنين برشلونة. شوف ال contrôle، contrôle ممتاز جدا، هو ال contrôle هذاك كي حطها قدامه سهل 80% من الهدف. وقت وقف الكرة لويس سواريز ما يرحمش، بايام اياكس، بايام ليفربول، وبايامك يا لويس. يتقدم برشلونة من جديد، مباراة ريال ولكن نتيجة بارسا، بارسا بارسا بارسا. انشيلوتي، انشيلوتي.